السلام عليكم. هذا السائق هذا غيدير واحد السلوك خاطئ او كان غادي وسط الطريق. ال flèche تيقول لي انه عندك ال flèche السهم الامام خاصك تكمل الامام، السهم داير على اليمين خاصك تكون déjà شاد اليمين او لا قبل بواحد 50 متر الطريق خاوية على اليمين، شد اليمين وغير الاتجاه ديالك وسير مع داك المسلك. هذا غير مسلك، هذا ماشي خروج من الطريق، هذا غير مسلك. تقدر كاع الا فاتك المسلك مثلا دخل للرومبا، سير للرومبا، تسنى الاسبقيه وسير عاوتاني دور على اليمين وكاينه الطريق. راه غيبان لكم انه الطريق راه كاينه، راه ماشي مسدودة، ماشي الا فتي ديك الخرجه راه نهاية العالم. هذه ماشي طريق سيار، هذا راه وسط المدينة. ما عليناش. كان ممكن انه هو دابا تخلع. انا بس سولتو قال لي ما قال لي اخر لحظة بان لي داك ال flèche وقلت صافي وقيلا راه خصني ندوز من هنايا. وما فكر لا في المراية، ما شاف مراية، ما تسناش، ما دار شي حاجة. اي صافي غا بان له الخرجه يعني وهز معاه وليداتو والسيدة ديالو. للاسف خرجت الامور سالمه الحمد لله، ما تبقى كانت غير خدوش في السيارتين.